لما قرينا او سمعنا عنوان المناظرة عن التعليم، اول حاجة جت في ذهننا كان المدرسة او الجامعة اللي درسنا فيها او اللي بنشتغل فيها او اللي بيدرس فيها ولادنا واخواتنا. في رأيي ده ابلغ دليل على ان التعليم الرسمي يعني في المدارس والجامعات بيحتل الاولوية عن غيره من انواع التعليم اللي ممكن تحصل في اي مؤسسة او اي هيئة تانية. عشان كده الرأي اللي انا بدافع عنه ان التعليم الرسمي هو الاكثر فاعلية من التعليم غير الرسمي لاسباب. نمرة واحد، ان التعليم الرسمي بيديني شهادة معتمدة، ودي طبعا نقطة ما نقدرش نغفلها لما نيجي نتكلم عن التعليم، لان الطالب او الدارس او ولي امره يهمه انه يحصل على قيمة من الفلوس اللي هو بيدفعها، يعني عايز يحصل على تعليم فعال. القيمة دي بتبان امتى؟ لما يجي يتخرج وعايز يشتغل، جهات كتيرة جدا بتطلب منه شهادة تثبت انه بيعرف تخصص معين او يقدر يقوم بعمل معين. التعليم الرسمي بيديني ده. طيب بيقدر يعمل الكلام ده ازاي؟ عن طريق حاجة بنسميها معايير، يقولوا عليها ستاندردز. يعني ايه معايير؟ خلينا نشبهها بحاجة بسيطة. واحنا مسافرين على الطريق في علامات على الطريق بتقول لي انا قطعت مسافة قد ايه وفاضل قدامي مسافة قد ايه عشان اوصل. كذلك معايير التعليم هي اللي بتقول لي الطالب اللي بيدرس ده هو اتعلم قد ايه وفاضل قدامه مسافة قد ايه عشان يوصل. النقطة الثانية اللي بتدي او بتخلي التعليم الرسمي اكثر فعالية هي مسألة امكانيات البحث والتطوير. لو خدنا اي جامعة من الجامعات، جزء من اسلوب عملها انها بتعمل ابحاث. الابحاث دي بتعملها ازاي؟ عن طريق انها بتخصص جزء من الموارد بتاعتها للبحث العلمي، وده اللي عن طريقه بنقدر نطور الصناعة والزراعة والتجارة والطب والصيدلة والعمارة وحتى التعليم نفسه. طيب الابحاث دي ممكنة ليه؟ ممكنة لان المؤسسات دي لا تهدف للربح، فبتقدر تخصص جزء من الدعم المالي اللي تتلقاه للبحث العلمي. النقطة اللي بعد كده هي فكرة الأهداف. أهداف التعليم الرسمي إيه؟ أي مؤسسة تعليمية سواء كانت مدرسة أو جامعة، حتى لو كانت مدرسة أو جامعة خاصة، بتشتغل في إطار الحاجة اللي احنا بنسميها الأهداف القومية للتعليم أو الخطة القومية للتعليم. الخطة دي اللي بتضعها الدولة عشان تحقق أهداف الدولة والمجتمع محتاجاها. نقطة تانية مرتبطة بالأهداف برضو هي هل التعليم غير الرسمي في أي هيئة غير رسمية بيحقق حاجة المجتمع عاوزها؟ خلينا ندي مثال. لو خدنا مثلا جزء من التعليم غير الرسمي وليكن الدورات اللي بنسميها دورات التنمية البشرية، أنا أحب أسميها التنمية الذاتية، مفهوم طبعا إحنا نقصد إيه. الدورات دي هايلة جدا لدرجة إن معظم الشباب اللي بيحصلوا على الدورات دي بيفكر إن هو يبقى مدرب تنمية بشرية. طيب خير، ماشي الحال. ما بعد شويه مش هلاقي شغل برضه. ليه؟ لان اللي هو فكر فيه الاف غيره، بالتالي اصبح المعروض من المدربين اكثر بكتير جدا من الطلب عليهم. طيب هل هدف التعليم ان هو يخلي او يعني يخلي كل الناس مدربين تنميه بشريه؟ طيب لو رجعنا للتسميه الاساسيه للعلم ده هنلاقي ان اسمه تنميه الموارد البشريه. فالسؤال، ايه هي الموارد البشريه اللي انا هنميها؟ هنقول ان الموارد البشريه دي هي المهارات والقدرات والطاقات والاهتمامات والمعارف اللي عند كل واحد فينا. طيب انا هعرف الكلام ده كله ازاي او هبني الكلام ده كله ازاي لو مش في المدرسه والجامعه؟ ده سؤال. النقطه اللي بعد كده مساله ان التعليم، اي تعليم في الدنيا بيتعامل مع الانسان ككل. يعني ايه بيتعامل مع الانسان ككل؟ الطفل مثلا بيروح المدرسة أو بيدرس في مدرسة من المدارس، بيروح بيدرس علوم مختلفة، بيحتك بأطفال زيه من خلفيات مختلفة لهم اهتمامات مختلفة، وبالتالي في التفاعلات دي بشكل منظم يعني جوه الدروس أو غير منظم يعني هم بيلعبوا مع بعض وبيتكلموا مع بعض، التفاعلات دي كلها هي اللي بتبني شخصيته كإنسان. طيب هل احنا بنلاقي الكلام ده في أي جهة بتقدم تعليم غير رسمي؟ سؤال. المسألة الأخيرة، يعني لو قلنا أن هدف التعليم أن هو يبني الإنسان، طيب هل نعتقد أن المسألة دي ممكن تتم في شهر أو شهرين أو حتى سنة؟ أظن دي مسألة بتاخد وقت. النقطة الأخيرة ودي يمكن نقطة بديهية، مين اللي بيقوم على التعليم في المؤسسات غير الرسمية دي؟ لو خدنا مركز من المركز بيقدم أي دورة من الدورات، مين اللي بيقدم الدورات دي؟ مين اللي بينظمها؟ مين اللي بيديرها؟ هنلاقي ان اللي بيقدم الحاجات دي هو ناس اتخرجت من جامعات ويمكن اشتغلت في الجامعات ديت، وعشان كده هي عندها علم بتقدر انها توجهه في الاتجاه ده.
شكرا جدا. السلام عليكم. طيب انا هبتدي بس بحاجه صغيره قوي عن يعني انا هتكلم في 3 حاجات، بس هبتدي بحاجه بس. انا هتكلم في ال3 حاجات اللي هم ايه حال البلد دلوقتي عامل ازاي، وبالذات التعليم بالاخص يعني. وبعد كده هبتدي اقول هو ليه الانفورمال ده طلع اصلا، وهو ايه الانفورمال ده، وثالث حاجه ايه مستقبل الانفورمال ده او هيعمل ايه. وبعد كده هيبقى في عندنا دقيقتين اللي ممكن ابقى ارد على الاسئله اللي الاستاذ عصام طرحها. طيب لو بصيت على البلد، لو احنا عايزين يا جماعه نبص على دوله معينه، عايزين نشوف الدوله دي قويه ولا لا، فبنبص من وجهه نظري الشخصيه ممكن نبص على حاجتين: الاقتصاد بتاع البلد دي عامل ازاي، والبحث العلمي بتاع البلد دي عامل ازاي. لو احنا بصينا على مصر النهارده هنلاقي ان الاقتصاد هو المركز ال 118 اوت اوف 148 ده في الاقتصاد، وفي البحث العلمي ان احنا رقم 127 من 148 برضه. فده يقول لنا ان في حاجه مش مظبوطه عندنا في اعداد الناس اللي بتطلع تشتغل في سوق العمل، اللي هي في الاخر هي اللي هتقوم الاقتصاد وهي اللي هتقوم البحث العلمي. وليه اشمعنى الاقتصاد والبحث العلمي؟ الاقتصاد ده هو النتيجه بتاعت الشغل اللي احنا بنعمله، والبحث العلمي ده عشان نبتدي نطور. طيب نبص على التعليم بقى نفسه، التعليم الاساسي اللي هو او الفورمال اديوكيشن اللي احنا كنا بنتكلم عنه. الفورمال اديوكيشن او التعليم هو رقم 73، متصنف 73 من 148. فاحنا ورا قوي في حته التعليم، وفي حته حتى في الاخر الاوتبوت بتاعنا او الحاجه اللي بتطلع في الاخر. طيب لو احنا جينا بصينا، مش هقول كل مشاكل التعليم عشان هم مشاكلهم يعني كتيره قوي دلوقتي، بس انا هتكلم على 3 نقط بالظبط. اول نقطه هو ان المنهج اللي بيتحط من الوزاره او المنهج اللي بيبقى محطوط دلوقتي هو منهج ثابت، رغم ان الولاد اللي قاعدين بيسمعوا هم كل واحد عنده موهبته وعنده قدراته في حاجات مختلفه. ما ينفعش ابقى كل الناس ابقى بديهم ماث مثلا وابقى قاعد عايز كل الناس تفهم الماث بنفس الطريقه، ولو انا جايب مثلا 30 من 50 في الماث ابقى انا واحد فاشل. لا، انا ممكن ابقى ناجح في حاجه ثانيه. فدي اول حاجه، ان المنهج ثابت على كل الناس. ثاني حاجه، الولاد بيبقوا منفصلين تماما عن العالم الخارجي. ايه اللي بيحصل بره؟ هو الدنيا فيها ايه؟ الشغل المفروض انا هطلع اشتغل ايه؟ الناس ما بيبقوش عارفين اي حاجه عن العالم الخارجي. وثالث حاجه، الاساليب بقى المتبعه في التدريس. وان يعني احنا مؤخرا في الجامعه الحمد لله ابتدوا يدخلوا البروجيكتور وابتدوا يدخلوا الباوربوينت، فدي حاجه كويسه الحمد لله، رغم ان هم اتحاربوا كتير عشان يعرفوا يدخلوها. بس يعني فالاساليب نفسها المتبعه في التدريس نفسها دي فيها مشاكل كتير قوي. دول مينلي ال3 مشاكل اللي انا يعني اللي واضحين قوي في التعليم. الانفورمال هو ايه بقى؟ الانفورمال ده هو مش حاجه واحده، هو ده الانفورمال. الانفورمال اي حاجه عكس الفورمال اديوكيشن. يعني ايه الفورمال اديوكيشن؟ هو مدرسه، جامعه، تاخد شهاده، تطلع على الجامعه، تطلع تشتغل اي حاجه، تموت وخلاص، خلصنا كده الحمد لله. بس الانفورمال بجد هو اللي اتحول من ان الولد او الناس الشباب الصغيرين بيبتدوا يخشوا انا مضطر اخش مدرسه، ولو ما رحتش المدرسه مش عارف اهلي هيعملوا فيا ايه، وهبقى متسرب من التعليم، وهبقى كذا وهبقى كذا وهبقى كذا. ليه؟ انا عايز اروح اشتغل او عايز اروح اتعلم الحاجه الفلانيه. والانفورمال او الناس القائمين على الانفورمال اديوكيشن بيبقوا بيهتموا قوي بالحته دي، واتس ان ات فور مي للولد. يعني انت هتخش الكورس ده او هتخش الحاجه دي تتعلمها علشان تستفيد بيها في الحاجه الفلانيه او تطلع تعمل الحاجه الفلانيه. تمام؟ انواعها ايه الانفورمال دي او اشكالها ايه؟ هي اشكال كتير قوي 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 زي ما قلنا، ومختلفه جدا جدا. وحتى من الناس اللي اتكلموا هنا في كتير قوي هم شغالين في الانفورمال، منها الناس اللي بتطلع كامبات مثلا عشان الشباب ان هم ياخدوا ثقه في نفسهم ويعرفوا ان هم يبريزنت نفسهم كويس ويعملوا حاجات. منهم اللي بيعملوا فيديوهات على اليوتيوب مثلا عشان يبسطوا العلم قوي، عشان يسهلوا للناس. حاجات كتيره قوي قوي قوي. منها برضو معلش حاجه من الحاجات المهمه قوي للناس اللي بتكتشف المواهب والحاجات دي. بس فدي مينلي الانفورمال اديوكيشن، او هو عباره عن ايه وكده. ايه مستقبل الانفورمال اديوكيشن؟ احنا النهارده الديبيت اسمه الانفورمال هو مور افكتيف ذان الفورمال ولا لا. هو مستقبل الانفورمال ان هو يريبليس الفورمال اديوكيشن. بص، احنا مش هينفع نيجي نقول احنا هنفضل طول حياتنا في البلد ماشيين في فورمال اديوكيشن وفي انفورمال اديوكيشن. ما ينفعش، لان سيمبلي الانفورمال ده طالع عشان يسد عجز في الفورمال اديوكيشن. فهي البوينت كلها ان احنا عايزين الانفورمال اديوكيشن يثبت نفسه قوي، فيبتدي ان هو يريبليس الفورمال اديوكيشن. تمام؟ الباشمهندس بنى وجهه نظره كلها على فكره ان في ازمه في التعليم في مصر، ودي حاجه ما حدش ينكرها، ما نقدرش نقول ان مفيش ازمه. لكن مش هو ده الموضوع بتاعنا. الموضوع بتاعنا هل التعليم الرسمي اكثر فاعليه ولا لا؟
النقطة الثانية، طيب في مشاكل في التعليم عندنا، هل يكون الحل بتاعها ان احنا نلغي التعليم ده ونعمل تعليم تاني، ولا نبدأ نبحث ونطور عشان نشوف ايه المشاكل الموجودة في التعليم ده ونبدأ ننميها؟ في سياق كلام معرفش الكلام ده بان ولا لا، لكن انا قلت ان هدف من اهداف التعليم اللي هو يهتم بالانسان، ان هو يبني الانسان. يعني ايه يبني الانسان؟ الانسان له جوانب مختلفة، في جزء منها العلم، جزء منها الاخلاق، جزء منها المهارات. كل ده انا بطوره او بنميه او حتى بكتسبه من المدرسة والجامعة. ولذلك هدف من اهداف التعليم في اي حتة في العالم هو انشاء المواطن الصالح. يعني ايه مواطن صالح؟ يعني انسان عنده انتماء للمجتمع بتاعه، وهو في نفس الوقت عنده ادراك للانتماء ده، وبالتالي بيبدا يدور على دور لنفسه بحيث انه يبقى فعال في المجتمع بتاعه. النقطة الثانية اللي انا حابب اتكلم فيها، لو احنا عندنا اختيار دلوقتي، احنا عندنا ازمة في التعليم وعندنا بديل اللي هو الانفورمال ايديوكيشن. طيب لو انا كدولة عندي اختيار دلوقتي ان انا اوجه الانفاق بتاعي ناحية المدارس والجامعات ولا ناحية المراكز الخاصة اللي هي بتدي informal education، يعني هيكون الاختيار على ايه؟ فما اعتقدش يعني ان المسألة اتعالجت من نفس الزاوية. عندك رد؟ طيب هو انا هرد على حاجه بس اتقالت في الاول خالص. استاذ عصام بيتكلم على الشهاده، دي مشكله كبيره قوي فعلا. احنا ناس كتير قوي محتاجه شهادات. انا فعلا لو رحت اشتغل في شغلانه ومعيش شهاده هيقول لي انت جاي منين؟ فدي مشكله، بس دي حاجه في البلد للاسف موجوده دلوقتي ولازم نتعامل معاها ازاي. وبرده حاجه هاكد عليها وهقول هنتعامل معاها ازاي، بس حاجه برده هاكد عليها على حته ان الانفورمال مش الهدف بتاعه خالص ان هو يبقى سبورتد من الدوله وان هو يبقى يعني الفورمال حاجه والانفورمال حاجه، لا خالص. الانفورمال دلوقتي هو مرحله لازم تتعمل دلوقتي، خلاص ملهاش حل تاني عشان المدارس لسه فيها مشاكل كتير قوي. فاحنا الانفورمال ده لازم يبقى سيلف سستيند ويبقى طالع لوحده، قائم بذاته، بزنس موديل لوحده، الدوله ملهاش علاقه بيه. بعد كده هو يثبت نفسه، وبعد كده يبقى مع شراكه مع الدوله او حاجه. وابسط مثال على كده في حاجه اسمها ستيم، ساينس تكنولوجي انجينيرنج اند ماثماتكس. ساينس اللي هو ستيم دي حاجه موجوده، دي انفورمال اديوكيشن تماما. ودلوقتي اتعملت ايه؟ ان هم بيعملوا لها بايلوت موديل في مصر هنا في مدرستين، واحده في المعادي واحده في 6 اكتوبر. فالفكره بتاعتها ان ازاي هنا لما لقوا الانفورمال اديوكيشن او الحاجه اللي هي الستيم دي فيري افكتيف، فهنا ساعتها وزاره التربيه والتعليم لقت ان خلاص لا، في تاثير فعلا وفي حاجه قويه بتحصل، فاحنا ممكن نعملها. دلوقتي انا ممكن اخش ستيم وما اخشش ثانويه عامه وهطلع من ستيم واتخرج واخش جامعه عادي جدا. حاجه ثانيه، لو انا محتاج الشهاده دي قوي وما بعملش ستيم او ما بعملش حاجه بديله دلوقتي، انا ممكن جدا في حاجه اسمها الهوم سكولينج. انا ممكن ابقى قاعد في البيت بعمل اللي انا عايزه في حياتي كلها، وبعد كده بروح على الامتحانات امتحن واخد الشهاده. الشهاده ما ينفعش هي تبقى عمرها ما تبقى هي الدافع بتاعي. في حاجه برضو بسرعه كده، التفاعلات اللي بتبقى في المدرسه، التفاعلات زي ما بتبقى في المدرسه بتبقى في اي حاجه تانية، بتبقى بالعكس. احنا لما نطلع الكامبس ولا لما نطلع ناخد تجارب معينه ولا نطلع على فيلد تريبس معينه او اي حاجه، لا التفاعلات بتبقى اكتر والناس بتبقى حباها قوي. طب هو في هوم سكولينج في مصر؟ فيهم. طيب ماشي، دي نقطه. يمكن احب في الاخر اختم بنقطه اللي هي ان التعليم مساله طويله، تاخد وقت وجهد وفلوس. الكلام ده ما يقدرش عليه غير مؤسسات كبيره زي المدارس والجامعات، وبيكون هدفها او بتعمل في اطار خطه معينه ان انا ببني المجتمع بتاعي. هدف التعليم مش انه يديني شهاده في حد ذاتها اتخرج واشتغل بيها في مجال معين، لا ده هدف انه يبنيني كانسان عندي انتماء للمجتمع بتاعي وعارف دوري. انا ممكن اروح اخد دوره عشان اكتسب مهاره معينه، وبالتالي اقدر اشتغل واكسب فلوس كويسه قوي بالمهاره دي، لكن ممكن ما يكونش ده هو الدور الانسب بالنسبه لي او الدور الانسب اللي محتاجه المجتمع بتاعي واللي محتاجاه الدوله بتاعتي عشان تتقدم وتزدهر. يعني ختاما كده، بس هو بس النقطه كلها
والله الواحد جاي النهارده يعني عنده هدف واحد بس، في حاجه اللي هي ايه، هذا ما وجدنا عليه اباءنا. خلاص احنا لقينا الناس ماشيه كده، لقينا المدارس ماشيه كده، الولد بيتولد يلا جيت 3 سنين يلا محتاج تخش مدرسه، اتخرجت محتاج تخش جامعه، ويا ريت كليه قمه عشان تعرف تشتغل كويس، ويا ريت تمشي، والحياه ماشيه كده. انا بس هي الفكره كلها بلاش نمشي مع التيار كده، نمشي مع التيار لو احنا فاهمين ليه. يعني لو التيار ماشي مع الليه بتاعتنا واحنا فاهمين كويس قوي هو بيعمل ايه وهيفيدنا في ايه فماشي، بس لو هو احنا بنعمل الحاجه دي عشان احنا مضطرين نعملها وعشان هي احنا لازم نعملها وبتاع، بلاش، عشان بس هنخسر كتير قوي في حياتنا. فدي نقطه بس. وفي الاخر انا نفسي جدا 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 ان الفورمال اديوكيشن هو ده يبقى ده يبقى الطبيعي، بس الفورمال اديوكيشن حاليا ما ينفعش يبقى هو الطبيعي بس. فالانفورمال دلوقتي شافوا مور افكتيف جدا عن الفورمال، بس اتمنى ان هم يخشوا في بعض على كده.